سياستكم العوجه. وحتى ولا عند الناس مركب نقص، اللي يبغي يسكن في الحدود هو زايد تم جده وجده وجده. قال ودي غادي يقول لك ارهابي ولا تبيع الكيف. المشاكل هذه موجودة حتى ليست فقط في الجنوب. لا، راني نقول لك من تبسه. مختلف الولايات. راها من تبسه. حتى في العاصمة يا كاين هذه ودي المشاكل. هنا داخل البلاد رانا نجيبوا statistiques وجيبوا وزارة العدل تعطيكم les statistiques. اكبر البارونات في البلدان الكبار، اكبر البارونات. علاه الكيف الزطله ما دخلتش هنايا من سطيف، تيزي وزو ما كايناش، وبجايه والبلدان الكبار؟ علاه كاين غير الحدود؟ تقول لي دخلت من الحدود، انت تستهزئ بالجيش الوطني الشعبي. هذه ماهيش حجه باش تقفل الحدود، لانك انت تبلع حركة اللي اليوم انت تحتاجها. علاش اليوم كي حلينا موريتانيا قاعد الصفاق وقال باللي افتتح افاق اقتصادية؟ علاش تبلع هذه 40 عام، 50 عام؟ ما كانوش يحكوا يعجبونا الحكام تاع موريتانيا وخلاهم ودراهم، ولا ما كانوش يعجبوا؟ بصح الشعب خلوه يبيع ويشري، وعندنا جيش وعندنا امن، واللي يجيب السلاح يتقبض واللي يبيع الكيف يتقبض. علاه كي راه مبلع الحدود ما يدخلش الكيف؟ طيب، المعبر تاع موريتانيا بما انا راني ماشي لك للضر، انا راني ماشي لك للضر، مانيش باغي نديكورها بالزواق. الحدود على تونس ما عمرها ما تبلعت. علاه تونس ما فيهاش تراباندو؟ دخل منها الويسكي، دخل منها الغلم البيضاء، النعاج الغلم البيضاء تمشي وتجي على تونس. علاه امور تاع السلاح ما دخلتش؟ علاه ما كانش تراباندو في طريق تونس؟ علاه ما كانش مجويه موريتانيا؟ علاه ما كانش كداش؟ علاه ما كانش في مجويه المروك؟ انت تدعو الى فتح الحدود مع المغرب؟ علاه امريكان بالعظمة تاعها وبسلاحها والبطونه في السماء وفي الارض، علاه ماهوش يدخلوا لها التراباندو تاع المكسيك والبرازيل؟ انت تدعو لفتح الحدود مع المغرب؟ انا ماشي الا المغرب. علاه غير المغرب؟ علاه غير المغرب؟ علاه مالها المغرب؟ غير المغرب، المغرب علاه؟ عندنا فقط مع المغرب. عندك في الحدود مع المالي، علاه ما تحلوهاش؟ ماذا سنستفيد؟ تستفيد انت يا راه عندك جيت متم، راك مستثمر سوناتراك، مستثمر ثم في المالي، دراهمك راك درتهم تما باش تولي خير ما تجي la Chine، الصين تتهلا فيهم هما والمملكة المغربية تستثمر فيهم، نهار جي تدور عليهم تلقاهم بعدوا. ثم عندنا حاجة واحدة اخرى، المالي ما فيهاش فرنسا، ماهيش تحت حماية فرنسا. كي واش خيرك نتايا جار ضعيف ماهوش مسلح ولا امريكان فوق راسك؟ ما هذو راهم يجيبوا لك امريكان ويعطوهم la base تما. وين راه الشر فيهم؟ شر امريكان. انت مع فتح الحدود؟ انا راني مع فتح الحدود والاجابة على العناصر التالية.